حابب تتعلم كيفية عمل إعلان احترافي على الفيسبوك؟ حابب تزود أرباحك من خلال إعلان ناجح يوصل لجمهورك المستهدف؟ منقدم لك كورس إعلانات الفيسبوك عبر فيديوهات عملية وأمثلة حقيقية واضحة ومشروحة خطوة بخطوة. بيحتوي الكورس على كل العناصر اللي بتخلي إعلانك مربح واحترافي: محتوى الإعلان، عميلك المثالي، تحديد هدف الإعلان، قوانين الإعلانات، وين يظهر إعلانك، وفصل كامل بونص بيشمل كورسات وأدوات، وفصل تطبيقات عملية مشروحة بالتفصيل. وبالإضافة لوجود قسم تحديثات بالكورس، لأنه المنصات الإعلانية بتتجدد باستمرار، فهيك بتضمن فعالية الكورس بشكل دائم ليناسب عملك وبالتالي أرباحك. ورح نساعدك تبني خطتك التسويقية ونزودك بالأدوات اللي بتحتاجها. اشترك الآن ولا تتردد، لأنه الخصم لفترة محدودة.